لكن انت مع الاسف هاي حملتك 9 اشهر ببطنها، لكن مرة 6000 مرة ابدل وما ابدل. ايش ما تقول هي؟ هاي ام ايش والله راح تفكر لسه ما حضر. هاي ام قنبلة، امي تسوى العالم كله. ابو حسين ما قدام امي يا حسين. غيرها ماكو عمي، غيرها. وهنا كان لازم ندخل. مرحبا، نحكي معك بس لو سمحت، نحكي معك بس. للعالم ما في. روق روق. سوي غيرها للعالم احسن ما اسوي الافلام. شوف ردة فعل وانا غريب ببلد غريب، ما اتوقع هذا شنو وراه، بس اسمع مني، النفاق نعوفه والجدل نعوفه، بس اكو بشكل الاف هذا. بس انا تعجبت على الناس الموجودة ولا ما عندهم امهات، يعني شافوا ام وابنها ومرت الابن وتدفعها وهو واقف يسوي لها شكل لك 9 اشهر. تعرف شنو 9 اشهر؟ يعني هذا لو يخدم امه من الصبح لليل ما مش اخلاقنا. تغيرت، كانت قبل مو اخلاق، بس هسه صارت انقص. طيب احكي لك، بتحس في من مثل هذا الشكل بالحقيقة وبارض الواقع في هيك تصرفات؟ روح شوف دار العجز، العجزة ودار العجز. ليش ناقض نفسنا؟ دار العجزة ليش؟ لان المجتمع تعبان.